ضحكته شافوها طلاب القسم، شافوها طلاب القسم وانا باوع والعشق شابع شتم. ضحكته قالت تعال تعال، قالت ايه انت عز كل الرجال، انت مو طالب غريب. قلت لها يعني؟ قالت انت اكثر من حبيب. قلت لها شلون؟ قالت بس تصير القسم اصير ام الجهال. ماشي زين، اكو ناس جاي تسمع. يا الله، شاورتها شاورتها وبيا حب يقتل قتل. انت احلى بنيه وانا اجمل رجل، نذر انذر يا معلي. والله ذا زفو كذي باسم ابو الحسنين سموه الطفل. تقول ابوي انطاني لشخص غيرك واستلم نيشاني، بيدي حطه وحلقتي حبل صار، شلون يشتم عطر واحد ثاني؟ ان خطبت كانت تحب تشوفني، ليش خطبوها وتريد تعوفني؟ هواي بيني وبينها حضرك انت بعينها، تجي يوميه بعشقنا الطوف لي. قالت بعشق انا وياك ما قبلوا اهلي، الشيخ قاعد منتظر كلمة بلي قبالة. انت تخيلت، قمت ابكي ووافقت، ردت اقول لهم نعم، قلت لهم علي. ترهم ينكسر ماعوني ما صدق، اجا يركض شاف زفتها وسمع هالهولة، الشماتة تنادسه وقلوله. اللي كانت تحب امس هسه بثياب العرس تضحك بزفتها ما معقولة. فتح باب العريس قال له ليش يا ادم خذت تفاحتي؟ وانا ما ماخذ عشق مو مالتي. اول مرة ادعكون ما توصل هلك، وحوا ما تصبح الك والشمس تستيقظ بشربايتي. حاجته والدمعة بين عيونها، علي انا مو اول مرة يغصبونها، روح يا ابن الحلال. راحت ايام الدلال، الوردة غيرك راحوا يشمونها. ايش قالها؟ روحي الله وياك بس منفوسة، رايحة وروحك عشق متروسة. بينت حتى لو غيري خذيك او حتى لو ما صرت لك، المهم راح تذكريني باول. راحت وحسراتها ببسط القلب، الزفة مو مالت عرف مالت غرب، بيد واحد مو عرف صعبة يرتاح الزلف، الوردة والله تموت من تنشم غصب. المهم وصلت وطبت البيت عيالها، مو رجلها وياها كان كتالها، لا حد يخصب له وحده، لا ولد ولا بنيه، نصيحه لله في الله. وصلت وطبت البيت عيالها، مو رجلها وياها كان، والله ما اكمل ذا ما تقولون. وصلت وطبت البيت عيالها، مو رجلها وياها كان، طيره راحت تنحبس، بالها مو بالعرس يم حبيب الروح صاير. المهم نامت الوادم ونوم العافية، وألف هنيال العيون الغافية. العند حب يقتل كتل، عود ليش يتحول طفل ما ينام إلا بسوالف دافية. راحت شهور راحت سنين، وعبرت المسألة ووحدة تشبهها شفتها
يجوز هي يجوز لا يجوز هي بكربلاء بلكي مو هي شفتها مبهذلة شلون اعرفها شوية صاحت لعلي علي علي عبالي لي طلع عندهم ولد ومسميه علي اللي ما يحصل مو سوي المشاكل شوية صاحت لعلي وعبالي لي طلع عندهم ولد ومسميه اللي ما يحصل عن نصيبي يسمي ابنه على الحبيب باوعت له كل شي فز بداخلي اذا قبلتي فقولي وكلتك شيخنا باطل زواج من الغريب انا مغصوب على واحد مو حلال التخلف من شخص غير الحبيب لا تحبه او لا تحب طار الجهال انا احب انسان تعرس روحي شوقه وروحي تركض له قبل كلمة تعال اللي يحب اللي يخطب ابنية حلال يقلها كون نصيحة اخذوها من عندي بنت الحلال قولي هم عندك عشق وسط القلب خاف اهلك غاصبينك على الزواج الوردة والله تموت من تنشم غصب التحب انسان وتصير الغريب الله ما يرضى محمد تنخطب